اجتماع مجلس الوزراء رقم 138 برئاسة الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء يوم الأربعاء الموافق 31 من مارس عام 2021. القرارات: 1. وافق مجلس الوزراء على مشروع قرار رئيس مجلس الوزراء بإقرار حد أدنى للعلاوة الدورية للمخاطبين بقانون الخدمة المدنية بواقع 75 جنيها شهريا ودون حد أقصى لقيمة العلاوة، والتي تحسب وفق الأجر الوظيفي في 30 من يونيو عام 2021. كما تمت الموافقة على إقرار علاوة خاصة للعاملين بالدولة من غير المخاطبين بقانون الخدمة المدنية بدءا من أول يوليو عام 2021 تقدر بنسبة 13% من الأجر الأساسي لكل منهم في 30 من يونيو عام 2021 أو في تاريخ التعيين بالنسبة لمن يعين بعد هذا التاريخ، وبحد أدنى 75 جنيها شهريا اتساقا مع ما هو مقرر للمخاطبين بقانون الخدمة المدنية ودون حد أقصى أيضا. كما تمت الموافقة على زيادة الحافز الإضافي شهريا بدءا من الأول من يوليو عام 2021 بفئات مالية مقطوعة بواقع 175 جنيها للدرجات المالية الرابعة فما دونها، و225 جنيها للدرجة المالية الثالثة، و275 جنيها للدرجة المالية الثانية، و325 جنيها للدرجة المالية الأولى، و350 جنيها لدرجة مدير عام كبير، و375 جنيها للدرجة العالية، و400 جنيه للدرجة المالية الأولى أو ما يعادل كل منها. ويستفيد من هذا الحافز من يعين من الموظفين أو العاملين بعد هذا التاريخ، ويعد هذا الحافز جزءا من الأجر المكمل أو الأجر المتغير لكل منهم بحسب الأحوال، وذلك عملا بتوجيهات الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية فيما يخص الموازنة العامة للدولة للسنة المالية 2021-2022 سعيا نحو تحسين أجور العاملين بالجهاز الإداري. 2. وافق مجلس الوزراء على مشروع قرار رئيس مجلس الوزراء بالموافقة على تعديل المادة السادسة من اللائحة التنفيذية لقانون الجامعات الصادر بالقانون رقم 49 لسنة 1972، ونص التعديل على أن يشكل المجلس الأعلى للجامعات لجانا علمية متخصصة للنظر في معادلة الدرجات العلمية تتولى فحص المحتوى العلمي للدرجات الجامعية والدبلومات التي تمنحها الجامعات والمعاهد غير الخاضعة لقانون تنظيم الجامعات الصادر بالقانون رقم 49 لسنة 1972، والتوصية بمعادلة تلك الدرجات بالدرجات العلمية التي تمنحها الجامعات الخاضعة لأحكام هذا القانون متى استوفت متطلبات المعادلة. كما يضع المجلس الأعلى للجامعات الشروط والضوابط الإضافية الأخرى للتأكد من التأهيل العلمي للحاصل على الدرجة من إحدى الجامعات أو المعاهد الأجنبية التي يحددها، ولا تكون توصيات تلك اللجان نافذة إلا بعد اعتمادها من المجلس. 3. وافق مجلس الوزراء على مشروع قرار رئيس مجلس الوزراء بإصدار اللائحة التنفيذية لقانون تنمية المشروعات المتوسطة والصغيرة ومتناهية الصغر الصادر بالقانون رقم 152 لسنة 2020، والتي تتضمن كافة التفاصيل المتعلقة بتراخيص بدء تلك المشروعات والاشتراطات المطلوبة وفئات الرسوم التي يتم تحصيلها مقابل إصدار التراخيص والموافقات والتصاريح لصالح جهاز تنمية المشروعات المتوسطة والصغيرة ومتناهية الصغر. كما تطرقت اللائحة التنفيذية إلى قواعد تنظيم تيسيرات إتاحة التمويل لتلك المشروعات
ووسيلة أداء المشروعات المتعثرة لمستحقات الخزانة العامة وخطة الدولة للتمويل الميسر وتوفيق أوضاع المشروعات المتوسطة والصغيرة ومتناهية الصغر العاملة في مجال الاقتصاد غير الرسمي، فضلاً عن تحديد الحوافز الضريبية وغير الضريبية للمشروعات وأسس المعاملة الضريبية والحوافز المقررة للشركات والمنشآت الداعمة للمشروعات الصغيرة ومتناهية الصغر وريادة الأعمال. 4. وافق مجلس الوزراء من حيث المبدأ على طلب وزارة الشباب والرياضة طبقاً لبروتوكول التعاون الذي تم توقيعه مع نظيرتها التنزانية بشأن التعاقد مع شركة آي فريندز سبورت لتتولى الشركة إنشاء وإدارة وتشغيل مراكز شبابية رياضية في الدول الإفريقية بداية بدولة تنزانيا على نفقتها، في إطار تدعيم العلاقات بين مصر وبلدان القارة الإفريقية في المجال الرياضي. وينص التعاقد على حصول وزارة الشباب والرياضة المصرية على حق استغلال بعض الأراضي التنزانية لإقامة تلك المراكز مع إدارتها وتشغيلها بهدف تقديم خدمات رياضية ومجتمعية مميزة للجانب التنزاني، وذلك بالتعاون مع شركة آي فريندز سبورت في ضوء ما تمتلكه من خبرات في إدارة وتشغيل الكيانات الرياضية. 5. استعرض مجلس الوزراء تقرير اللجنة المشكلة بقرار من رئيس مجلس الوزراء رقم 3271 لسنة 2020 لتنظيم حضانات الأطفال غير المرخصة على مستوى الجمهورية، وذلك في إطار إعداد خطة لتنظيم عمل هذه الحضانات وتقنين أوضاعها بمنح تراخيص مؤقتة لها، وذلك سعياً إلى تحقيق مصلحة الأطفال. وتضمن التقرير معايير واضحة سيتم مراعاتها عند الترخيص لتلك الحضانات تضمن الأداء التعليمي ومتطلبات السلامة للأطفال إلى جانب تحديد مزايا داعمة وضوابط الإعفاءات، وإضافة نشاط دور الحضانة ليكون من ضمن الأنشطة التي تستفيد من الحوافز غير الضريبية وكافة المزايا التي تضمنها قانون تنمية المشروعات المتوسطة والصغيرة ومتناهية الصغر، وكذا تصميم إطار عام لبناء القدرات وتدريب الكوادر والتربية الإيجابية لرفع وعي الأسر بأساليب التربية السليمة. 6. اتخذ مجلس الوزراء عدة قرارات تتعلق بتوفير السلع الاستراتيجية وتخفيض الفجوة الغذائية وتقليل فاتورة الاستيراد، حيث تمت الموافقة على الإجراءات الخاصة بتطبيق نظام الزراعات التعاقدية على محصولي فول الصويا وعباد الشمس وتحديد آلية واضحة بالخطوات التنفيذية اللازمة في هذا الشأن، حيث تم تحديد أماكن التعاقد على المحاصيل لتكون محافظات المنيا وسوهاج وبني سويف وأسيوط والدقهلية والغربية لمحصول فول الصويا، ومحافظات الفيوم والوادي الجديد والجيزة والأراضي الجديدة بمناطق الفرافرة وتشكى وشرق العوينات لمحصول عباد الشمس. كما تم الاتفاق على أن تتولى الإدارة المركزية لإنتاج التقاوي مهمة توفير التقاوي للمزارعين لكل من محصولي فول الصويا وعباد الشمس. كما تم تحديد آليات وضوابط التنفيذ واشتراطات التعاقد بين مختلف الأطراف لهذه المنظومة، وتكون المساحة المستهدفة 250 ألف فدان من فول الصويا و100 ألف فدان من عباد الشمس، ويكون سعر توريد طن فول الصويا 8,000 جنيه، وسعر توريد طن عباد الشمس 8,500 جنيه. وهيئة السلع التموينية سوف تتحمل تكلفة النقل من الأرض للمصنع. كما وافق المجلس على تحديد سعر توريد إردب القمح المحلي لموسم 2021 ليكون 725 جنيها للإردب بدرجة نظافة 23 قيراطا ونصف بزيادة 25 جنيها عن العام الماضي، وبواقع 715 جنيها للإردب
بدرجة نظافة 23 قيراطا و705 جنيهات للإردب بدرجة نظافة 22 قيراطا ونصف. 7. وافق مجلس الوزراء على تعديل مسمى كلية العلوم الصيدلية والصناعات الدوائية في جامعة المستقبل لتكون كلية الصيدلة، وذلك بما يتناسب مع المعايير الدولية ذات الصلة من أجل تمكين الجامعات المصرية من إحراز تقدم أكبر في التصنيفات العالمية. 8. وافق مجلس الوزراء على استيعاب طلبات الحاجزين ضمن إعلان المرحلة الأولى لمشروع سكن لكل المصريين ضمن مبادرة السيد رئيس الجمهورية، وكذلك تطبيق مبادرة الرئيس الجديدة للتمويل العقاري بسعر فائدة 3% متناقص سنويا لمدة تصل إلى 30 عاما. وتمت الموافقة على الشروع في تنفيذ الوحدات السكنية لمنخفض ومتوسط الدخل لاستيعاب كافة المتقدمين بإعلان المرحلة الأولى لمشروع سكن لكل المصريين بإجمالي 230 ألف وحدة سكنية، إلى جانب الإعلان عن تطبيق شروط المبادرة الرئاسية الجديدة للتمويل العقاري بسعر عائد 3% متناقص سنويا لمدة تصل إلى 30 عاما على المواطنين منخفضي ومتوسط الدخل المتقدمين بإعلان المرحلة الأولى لمشروع سكن لكل المصريين. كما تم الاتفاق على استمرار تطبيق الشروط السابق الإعلان عنها للمواطنين منخفض الدخل المتقدمين بالإعلانات ما قبل إعلان المرحلة الأولى لمشروع سكن لكل المصريين، من حيث سعر عائد التمويل العقاري 7% متناقص سنويا المطبق في حينه، حتى لا يكون هناك تفاوت بين المطبق على المواطنين الذين قاموا باستلام الوحدات والجاري إنهاء إجراءاتهم. وتم الاتفاق أيضا على طرح عدد من الإعلانات، أولها إعلان بيع الوحدات السكنية السابق طرحها لمتوسط الدخل ضمن إعلان المرحلة الأولى بمشروع سكن لكل المصريين بالأراضي السابق إتاحتها من هيئة المجتمعات العمرانية الجديدة التي ستتيحها وفقا لشروط المبادرة الرئاسية الجديدة للتمويل العقاري بسعر عائد 3% متناقص سنويا لمدة تصل إلى 30 عاما، على أن يتم التنفيذ بما لا يجاوز عدد 20 ألف وحدة سكنية. وفي حالة زيادة عدد المتقدمين عن الوحدات السكنية يتم التخصيص بنظام القرعة الإلكترونية العشوائية. كما تم الاتفاق على الإعلان عن بيع الوحدات السكنية الجاهزة للتسليم من الوحدات الزائدة أو الشاغرة وفقا لقواعد البيع المعتمدة من مجلس الوزراء، مع زيادة سعر البيع بنسبة 10% لمتوسط الدخل للوحدات السكنية بعدد من المدن، بالإضافة إلى الإعلان عن بيع الوحدات السكنية الجاهزة للتسليم المتوفرة بمدن ناصر، غرب أسيوط، وغرب قنا، وبني سليمان وإهناسيا ببني سويف بعدد 5828 وحدة بسعر البيع المعتمد للوحدات السكنية السابق طرحها بإعلان سكن لكل المصريين لمنخفض الدخل بمساحة 90 مترا مربعا بدعم نقدي يتراوح بين 65 ألف جنيه وفقا للدخل. كما تم الاتفاق على الإعلان عن بيع الوحدات السكنية السابق طرحها كوحدات سكنية استثمارية في مدينة بدر بالقاهرة، والغردقة بالبحر الأحمر، وبور فؤاد ببورسعيد، وشتا والزرقاء بدمياط، وذلك فور الانتهاء من تنفيذها بذات الشروط المقررة سابقا، مع زيادة سعر البيع بنسبة 10% لفئات الدخل فوق المتوسط، على أن يتم تحصيل نسبة 5% من قيمة كل وحدة سكنية من هذه الوحدات كمبلغ صيانة لا يرد ولا يسترد، ويكون البيع بنظام التمويل العقاري وفق شروط محددة. كما تم الاتفاق على طرح إعلانات تتعلق بمبادرة البنك المركزي الجديدة بسعر عائد 3% متناقص سنويا لمدة تصل إلى 30 عاما،
وذلك للمواطنين من متوسط الدخل ذوي صافي الدخل الشهري حتى 10,000 جنيه شهريا للأعزب و14,000 جنيه للأسرة. وكذلك مبادرة البنك المركزي بعائد 8% متناقص سنويا لمدة تصل إلى 20 عاما، وذلك لفئات الدخل فوق المتوسط ذوي صافي الدخل الشهري أعلى من 10,000 جنيه شهريا للأعزب و14,000 جنيه للأسرة. وتم الاتفاق على أنه في حالة تبقي وحدات سكنية بعد الإعلان يتم بيعها بذات طرق البيع المعتمدة من مجلس الوزراء، مع اعتبار ذلك قاعدة عامة يمكن تطبيقها على الإعلانات القادمة. 9. وافق مجلس الوزراء على توصيات اللجنة العليا للتقييم بالهيئة العامة للخدمات الحكومية المتعلقة بطلب محافظة بورسعيد التصرف بنظام حق الانتفاع في قطعة أرض لاستغلالها في إقامة مدرسة عربي لغات، وذلك في إطار تكامل الخدمات بنطاق مشروع الإسكان الاجتماعي شرق كلية التربية الرياضية بمدينة بورفؤاد لخدمة الأهالي بالمحافظة. 10. وافق مجلس الوزراء على قيام محافظة شمال سيناء باستخدام حصيلة بيع بعض مشروعات المحافظة لاستكمال قيمة مساهمة المحافظة في رأس مال تأسيس الشركة الوطنية لاستثمارات سيناء، وذلك في ضوء أهمية إنشاء هذه الشركة في دفع جهود الدولة نحو تنفيذ المشروعات وتطوير شبه جزيرة سيناء. 11. اعتمد مجلس الوزراء القرارات الصادرة عن اجتماع اللجنة الوزارية للسياحة والآثار المنعقد بتاريخ 28 من مارس عام 2021 في شأن آليات دعم القطاع السياحي لمواجهة تداعيات أزمة فيروس كورونا. وتضمنت آليات دعم القطاع السياحي الموافقة على مد العمل بالقرارات الصادرة عن مجلس الوزراء في جلستيه رقمي 111 و123 المنعقدتين في 30 من سبتمبر عام 2020 و23 من ديسمبر عام 2020، حيث اشتملت تلك الآليات على الاستمرار في إعفاء العقارات المستخدمة في المجالات السياحية والفندقية والتابعة لوزارة الطيران المدني من الضريبة العقارية حتى 31 من أكتوبر عام 2021، وكذا الاستمرار في إرجاء سداد بعض الرسوم الحكومية المستحقة على المنشآت الفندقية والسياحية فيما عدا القاهرة والجيزة، ومنها رسوم الجعول للمراسي النهرية ورسوم حق الانتفاع بأملاك الدولة للمراسي على ضفاف النيل، إلى جانب رسوم تجديد تراخيص محطات التحلية المستحقة على المنشآت الفندقية والسياحية. كما تمت الموافقة على استمرار تخفيض رسوم الهبوط والإيواء 50% والخدمات الأرضية 20% في المطارات في المحافظات السياحية، وكذا استمرار العمل ببرنامج تحفيز الطيران الحالي إلى جانب الاستمرار في إرجاء سداد نسبة من المستحقات نظير الاستهلاك الشهري للكهرباء والغاز والمياه، وذلك حتى نهاية أكتوبر المقبل، مع استمرار إرجاء تحصيل المديونيات المستحقة نظير الاستهلاك التي سبقت الموافقة على تأجيل سدادها خلال الأزمات السابقة حتى نهاية أكتوبر المقبل أيضا. وتضمنت الآليات أيضا الموافقة على إرجاء تاريخ بدء سداد المديونيات والمستحقات على المنشآت الفندقية والسياحية الناتجة عن أزمة جائحة فيروس كورونا منذ أبريل عام 2020 السابق جدولتها على 36 شهرا، بحيث يكون تاريخ بدء السداد اعتبارا من الأول من نوفمبر عام 2021 بدلا من الأول من مايو عام 2021. هذا إلى جانب استمرار صرف الإعانات للعاملين في القطاع السياحي من صندوق الطوارئ التابع لوزارة القوى العاملة حتى أكتوبر من عام 2021. كما تمت الموافقة على مد العمل بالضمان المقدم من وزارة المالية بقيمة 3 مليارات جنيه
لمبادرة البنك المركزي المصري لدعم مصروفات الصيانة والتشغيل بالمنشآت الفندقية والسياحية حتى 31 من ديسمبر عام 2021، إلى جانب استمرار العمل بقرار وزيرة البيئة رقم 129 لسنة 2020 الخاص بتحصيل رسوم مناطق الإدارة البيئية، وكذا الموافقة على مد إعفاء شركات الطيران الأجنبية من سداد مقابل الجعل، وذلك حتى 31 من أكتوبر عام 2021.